السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعي معمل ومعرض موبيليات الشمري. موديل الفارس صار جاهز للحجز، ان شاء الله راح اشرح لكم تفاصيل هذا الموديل وتوصلكم الفكرة. هذا الموديل يكون ضمن وجبة الدرجة الاولى، وضمن وجبة الاصباغ يكون ال clear matte المطفي، اللون بندقي، اللمعة تكون مطفيه. هذا الموديل يكون ضمن وجبة الدرجة الممتازة. طبعا مبدئيا نزلنا لكم هذا الموديل يكون بهالشكل هذا وبهاللمسات هاي وبهالمواصفات هذا. طبعا مبدئيا قياسات الكنتور، عرض الكنتور 3 امتار و45، ارتفاعه 2.85 متر، زاوية الملابس تكون 125، بارتفاع الكنتور 2.85 متر، مجموع ضلع كامل للكنتور والزاوية يكون 4 امتار و70 سنتيم. طبعا راح نشرح لكم تفاصيل هذا الموديل ان شاء الله وتوصلكم الفكرة. مبدئيا الهيكل الخارجي مال الكنتور هذا كله يكون زان درجة اولى، عقال الكنتور حجل من جوا هذا كله يكون زان، القبالم على الابواب كلها تكون زان، الوجه يكون 5 ملم صاج طبيعي، الداخل صاج طبيعي 4 ملم، ارضية الكنتور تكون block board 18 ملم، النقوش مال الشربايه العالي والناصي وميز التواليت كله يكون زان درجه اولى. الكنتور يتكون من 5 قاطع، قاط بالابواب الاطراف تكون معزولة عن بعض، ملحق بالاعلى، الابواب الوسط يكون بابتين على طولهن ومجرات عدد 2 اسفل الابواب، الملحق مال الابواب اللي بالوسط هذا كله يكون تقطيع مالها، ملحق مالها يكون داخلي، رف وجوا بوري تعلاقه. الخانة الاولى قطعنا لكم اياها بهالشكل هذا، رفوف عدد 2 وملحق بالاعلى يكون بهالشكل هذا. اما الخانة الثانية مثل ما قلنا لكم ملحقها يكون داخلي، رف وجوا بوري تعلاقه، مجرات اسفل الابواب عدد 2، طبعا المجرات كلها تكون سكك تحفير بالخشب. والباب الثاني الباب قبل الاخيرة يكون رف وجوا بوري تعلاقه ومجرات عدد 2 بالاسفل. اما الخانة الاخيرة تحتوي على رفوف عدد 2 وخانات عدد 3. زاوية الملابس اشتغلنا لكم اياها بهالشكل هذا، تكون بوري تعلاقه، نقدر نقطعها حسب طلبكم ورغبتكم. نجي على الشربايه وملحقاتها، الشربايه تكون عالي وناصي وكومديات عدد 2 ايمن وايسر، هاي النقوش كلها تكون زان درجه اولى. الكومديات الايمن والايسر يحتوي على مجرات عدد 3 بكل كومدي، والمجرات كلها تكون تحفير بالخشب بهالشكل هذا، هاي المجرات مالتها كلها تكون تحفير بالخشب. الدنق مال الغرفة تعال اللي جاي، هاي كلها تكون تحفير زان درجه اولى، اضافه الى اللمسات الفنية باللون الفضي انطتنا بهالشكل هذا. طبعا الكنتور والنواعم والغرفة كلها بصورة عامة هذا كله يكون حجل زان ضد الرطوبة مستقبلا. نيجي على ميز التواليت، اشتغلنا بهالشكل هذا، مجرات بكل صفحة 4 ومن هنا 4، مجموع المجرات اللي بالميز تواليت تكون 8 مجرات، ابواب بالوسط تكون بهالشكل هذا. طبعا التاج العالي ماله هذا كله يكون زان بهالشكل هذا. كومدي الجزامه ابواب 2 ومجرات عدد 2 بالاسفل. طبعا سعر هذا الموديل يكون 4.25 ملايين فقط، شامل الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. للي حاب يحجز على هذا الموديل، موديل الفارس متوفر من عنده 4 قطع، يرسل اسمه الثلاثي والعنوان والرقم ويتم التسليم خلال 24 ساعة. العنوان واسط العزية، الشارع العام، مجاور محطة وقود الدرزي. النوه انه خدمة الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. انتظرونا بالموديلات القادمة.